السلام عليكم لي زامي، جيسبر راكم معايا. اليوم غادي نحكي لكم على لا ليست تاع لا سيليكسيون دالجيري، لي جوار بري ولي جوار سويفي بار لو ستاف تكنيك ولي زوبسارفاتور. ما تنسوش بلي لي فوتبال الالجيريان كاع يسون تري فور. فوالا اليوم غادي نحكي لكم comment un joueur il est prêt pour jouer au deux niveaux. Parce que هنا en France la progression خدمة. Déjà شوفوا سليماني né en 88 à 32 ans il fait la différence progression. سعد بالرحمة Nice Châteauroux راه في l'Angleterre la progression. هنا tu progresses هنا. C'est pour ça انا بغيت زعما ميم لي جون في الخارج كيما بونجاح ولا حاجة ولا بالليلي سي لا بروغريسيون هنايا لا بروغريسيون تبان. ها بنيتو راه تما سي ان كرون اجو. بنيتو هنايا يلعب في لا ليغ 2 بالسيكا باسكو عنده النيفو. سي ان اتاكون اجيريان. نهضروا على لي جوار الناس اللي ما تعرفهمش ولا نهضروا على الجوار تاني. بون نهضر لكم على لي جوار كلي تاع بالماضي، لي جوار كلي كي سون بري qui peut ينجموا يلعبوا dans n'importe quel club ويكونوا في لا ليست ان شاء الله كي تكاليفوا لا كوب دي موند. لي جوار كلي ديجا نهضروا على ديفونس ديك اوكيجيا. ديجا اوكيجيا راه هنا لا ديفونس كاع اوكيجيا. ديجا اوكيجيا الكارديان راه لان دي مير كارديان هنا في الليغا اون فرونس تاع ماتس اوكيجيا. L'explosivité, الخرجات لي روبيز دو بال الى تو اوكيديا. شتا انا كونتر بي اس جي ربحها وحده. كنا نهضروا بو بالون ولا ديفونس كلي. بون عطال الي بليسي سنتي هضروا كي طلع تري فيت بلي الي بليسي. مي حلاميه مونطون دو جو. حلاميه سي تري تري فور. حلاميه يلعب هنا في الاوروب دون نابورت كال كلوب. انا شته جي اوبسيرفي شت حلاميه كي يلعب. شتا في وارن ناقل ماتش في 19 جوان وجي سويفي سي مع سيكسيون دالجيري. هادي وحده. دونك ديفونس لي ديفونس كلي اونت عطال حلاميه وكاين زعفان. لي زاتيران دروا عندنا كي تروح على تيران كوش بو عبد الله وكلشي. بصح ما تنساوش باللي فارس محمد راه في لا لازيودروم باسكو هاد الخطره ما جاش اللي تي با كونفوكي تبليسا كونت باير دو ميونخ. فارس محمد ما يلعبش في ان بتي كلوب، يلعب في لازيودروم. لازيودروم باش تلعب لازيودروم خصك تكون تري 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 فور. فوالا وان شاء الله يريح ويرجع بعوده فارس محمد. الور عطال فارس مندي بسبعيني هذا سي لاكس. ولي ميليو تيران باينين بن ناصر عبيد بولحيه في غولي لي جوار كلي. مي في لاطاك راه على بالك راه بونجاح سليماني دو زاتاكون هادو كي بروف سي دي زاتاكون تغلطه لداخل في شبكه ومحرز. هادو دو ثلاثه مام نقولوا ليكيب بي ولا ادم والناس اللي تاع تري فور بالرحمه. راكم شفتوا رشيد غزال صافي لونطون ما لعبش مع الالجيري. الخطا هذا الماتش هذا ماركا لو ميور بيت اللي ماركا تاع الالجيري اون بلان دو كورس اكسيليراسيون على اعصاب بونت. لي جوار بالماضي راه داير 40 جوار في الليسته كمان. يدون لو شوا تو الموند لا شونس ا تو الموند. افا 40 جوار تجيب تخرج 24 جوار توب او دو نيفو باسكو فيها لي بليزيور فيها منا اكشو دولار ماشي يجي. سليماني ايتي لا ماركا دو بيت. لي زاتاكون كاين عندنا كاينين جواري غير بكلشي. زرقان ما جاش لعب قديوره. شوف حنا ما نهضروش على لي جوار. لي جوار عندنا يمين دور. الارجيني غادي يروح بيه ان شاء الله. هذاك بالماضي
سي سون شوا، ماشي على ما تمشي هذا ودخلت هذا وخرجت هذا وكل شيء، هذيك مكاينش هذيك. Celui qui est prêt, il a le mental, il a le niveau, il peut jouer avec la sélection d'Algérie. Voilà. هذا لكم انا باش الماتش شويه هكا يبدا تاع الجيري لا à 21h. هذا لكم انا لي جوار ان شاء الله اللي يكونوا محضرين بور باش نتاهلوا في لا كوب دي موند، باش الجيري تبارتيسيبي في لا كوب دي موند في القطر. هذه اللي حاجه بري مونديال. فوالا. بالماضي شادر جاب لا كوب دافريك، ماشي من نقولوا ديناها في الجيري ولا ديناها في السنغال، ولا تجيبها من مصر باش دير لا كوب دافريك من مصر واعره. هذاك التاكتيك تاعه جاب لا كوب دافريك. حنا on souhaite il va continuer se travailler et regarder les joueurs et tout. و فوالا سي لو فوت. دروك هنا في الفوت مونديال كي تقول لها محرز ولا حاجه ولا في الانجلتير يعرفوا بلي كشان الجيريان باسكو عندنا جوار بارتو. ولا ريزيرف الجيريا هنايا في ليترونجي نعرفهم. كاين سعيد عرب عنده 20 ans ليني اون 2000 يلعب في الباري اف سي meneur de jeu numéro 10. C'est un prodige. سعيد عرب c'est très fort. كانت عندها 19 ans كان فرات ستار، كانوا موراه كاع لي كلوب. لي ايطاليان جاو شافوه امبولي ولايز روما تبعوه، سانت اتيان، بوردو، ماتش، باسكو هو ديجا ملي كان صغير الى سيني ماتش باش يروح مام برو. من بعد كي ولا هنايا لاجون باريزيان هاد ستار دروكا في كلاب بروفيسيونيل في الباري اف سي. سي ان دي مير كلاب فورماتور لو باري اف سي. سعيد عرب سي ان الجيريان زيد en France, un meneur de jeu. C'est très fort. Comme on a découvert Barrahma ou la Mahrez ou là, Saïd Arab, c'est un milieu offensif. C'est le profil de Ben Nasser. Ah, après ça, la génération algérienne, les Edine 2003, 2004, ما عندي ما نقولكم حاجة خارقة للعادة. Il y a un prodige, une pépite كيسموه سامي محور. سامي محور ligné en 2003. Moi je me rappelle, il y avait le FC Barcelone, Jao pour le récupérer. طاحوا لي كاع لي كلوب. Il n'a pas signé ici en France, signé à Flagantoise, contrat professionnel, عنده 17 ans. طويل كيما راشد غزال, c'est le meilleur dribbleur, c'est un des meilleurs joueurs en Europe à son âge. Algérien, Sami Mahor, ligné en 2003. عقلوا عليه, Sami Mahor. Donc observateur, حكيت لكم على هاد الجوار. وانايا شكون مسوي بالماضي, il va travailler à sa manière. ماشي الا جبت هذا ودخلت هذا وكل شيء, والجوار يكون طايح باين. انا شفنا الماتش تاع 3-3 كونتر كسموه, يافي ديفونس ديفونس ما كانتش سوليد. باسكو لا ديفونس سي كوا لا ديفونس؟ لا ديفونس هي سي المير اتاك. كي تجي بولا عندك ما تبانيكيش, ما تزعفش, ما تدمش مع الاربيت, تحبس بولا لاتيرال دروا تخرج. لا ديفونس هي الصح, تكون لا مايسترو. ولي بغا يتعلم البولا كلشي, هادو لي ديفونسور يجي هكا وان شاء الله كلشي يسقسي لها في ميلود, باسكو الديفونسور هو سيلوي كي في لو جو الساك. وهنا دوك نلعبو دوك الفوتبول الجديد يلعبو ابلا دو ديفونسور, ان غوشي ان درواتي. الور يخدمو السوي كلاص. سي بور سا نكشف كي تشوف انا موندي في بيتيز وكلشي, انا يعجبني بالسبعين, يعجبني باسكو يبروف. سي دي جوار يبروف. فارس يعجبني, عطار لاغار مسكين ان شاء الله يرجع بعاود تبليسه يعجبني, بحلايمي يعجبني, سي دي جوار يعجبوني كلي. فوالا انا درت لكم على جوار كلي اليوم. فوالا وان شاء الله الارجيري تربح شيه توتالور à 21h. وان شاء الله لو موا دو جوان éliminatoire on commence à gagner les matchs ونروحو لقطر ان شاء الله. Et bon match et bonne soirée et bonne continuation tous les joueurs algériens
وان شاء الله لي سيبورتر قاعد تفرحوا ان شاء الله. تشاو باي.